هذه ماشي في القصر الكبير، هذه مدينة امريكيه. ثانيا سبق لي وهضرت على دوك البؤساء ديال مواقع التواصل الاجتماعي وقلت لكم بالله عليكم رحمونا، بالله عليكم دوك البكتيريا ديال الصفحات. الا بالنسبة لك post غتحطو باش تدمر لنا نفسيتنا، في المقابل انك تجيب واحد 1000 j'aime و200 commentaire وتبدا تفرح بداك ال post، كون اكيد والله القسم لقلوبنا وعقولنا مع داك الناس ديال سيدي قاسم والناس ديال القصر الكبير اللي كنشوفوه من جهتهم كيدمرنا وكنقولوا راه بصح. دابا هاد الصورة هادي في ميريكان كيحطها واحد على اساس المغرب، هو ما استغفر الله العظيم ما ساكن تما ما عارف تما وكيحطها باش يدمر المغاربة. ما علينا، ندوزو للاساسي والموضوع. بعد تواصلت مع الناس ديال l'ONCF، المسؤولين ديال التواصل في l'ONCF مشكورين اللي خدامين دابا في التوقيت ديال الحد والسبت وخدامين، وقالوا لي اخي اشرف راه بالاتفاق مع المسؤولين ديال القصر الكبير خصصنا جوج ديال القطارات، حيت هما قالوا لي جوج القطارات كافيين وغيكونوا جوج القطارات، ولكن راه بالتوقيت واللي غادي من القصر الكبير لشي وجهه. كما ان هالنوامر ديال التليفون كذلك ديال الناس اللي بغى يمشي لشي، بغى يمشي لوزان، بغى يمشي لطنجه، بغى يمشي لاي بلاصة في الكيران، حتى الكيران راه كاينين، غيكونوا الكيران تما غيتمشاو. حاولوا تمشيو للمصادر الموثوقة، دخلوا الجماعة ديال القصر الكبير، رغم انني حتى هي بعض المرات كتقول المجانية والناس اخرين كيقولوا ما كاينش، راه كاين التوقيتات تيحطوهم لكم تما.